يا شانئ الصحب الكرام علانية، أتسب خال المؤمنين معاوية؟ أتسب من كتب القرآن بخطه؟ أو ما نهتك من الزواجر ناهية؟ خير الملوك إذا ذكرت ملوكنا، صهر النبي له فضائل وافية. يا قبح قولتك الشنيعة إنها تلقي بصاحبها يقينا هاوية. أو ما تخاف الله يوم قيامة والعرش يحمله لديه ثمانية؟ أو ما تخاف الله يوم قيامة والعرش يحمله لديه ثمانية؟ فلتعتبر قول الظلوم لنفسه، لا ماليه يغني ولا سلطانيه. أتقول أنك عالم يا جاهلا قدر الصحابة والأمير معاوية، وتقول سني وتشتم صحبه؟ بل أنت والبدعي لدي سواسية. قل لي بربك ما تريد صراحة يا أيها المندس في أوطانية. أتريدها فتنا تعيث بأرضنا؟ أتريدها حربا ضروسا قاضية؟ يا من أبحت الأمس ضرب معازف، يا من تهون فعلها للزانية. بانت حقيقتكم وبان عواركم، يا من مدحت الرافضي وناديه. ألكم علي والصحاب لغيركم، ذي قسمة ضيزى وربي بالية. بل كلهم صحب كرام فضلهم قد شاع بين العالمين علانية. والله زكاهم وأعلى ذكرهم مثل الجبال الشامخات العالية. اذكر قياما عند ربك خاضعا وتقول يا رباه أين كتابيه؟ إن كنت تحسب أن ستدعو ناديا فالله ربي سوف يدعو زبانية. يا رب عجل طرده من أرضنا وانصر أمير المؤمنين معاوية. هذه الإمارات الحبيبة كلها هبت لنصرته له متفانية. شعب له حب الصحابة مذهب ولهم لنصرته مواقف سامية. والحمد لله العظيم أعانني، سخرت شعري نصرة ولسانية. فاحفظ إلهي شعبنا وشيوخنا وبلادنا وأدم علينا العافية، وكذا جميع المسلمين لأنهم هبوا جميعا نصرة لمعاوية.